اخواني اخواتي السلام عليكم، صباحكم مبروك. هذه 7:45 دقيقة ديال الصباح ان شاء الله. الوجهة اولا بلانكا البير جديد، وقلت علاش لا الاخوان اللي طلبوا فيديوهات ديال بوزنيقة نستغلوا الفرصة ونوريهم بوزنيقة. وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة واحسن الاحوال. والاخوان الله يستر عليكم، انا ما عارفش هادشي ولكن قال لي قول لهم يديروا اللايك، اللي يتفرجوا في الفيديو يديروا اللايك، حيت فعلا كنشوف فيديو يعني تبارك الله وصل ل 120 الف فيوز يعني مشاهده، ويلا فيه 2000 شحال فيه 2000 ما وصلش كاع 2000 ديال اللايك. حيت قال لك من الفيديو ملي تيكون فيه اللايك بزاف يعني كيوصل بزاف د المشاهدين. كنتمناو حتى حنا ديروا لنا اللايك كيف ما الاخوان، واخا انا ما كنتش كنقولها قال لي لا قولها انا قلتها يعني كيوصي عاودو قال قول لهم يديروا اللايك، قول لهم يديروا اللايك. اخوان ديروا اللايك جزاكم الله خير، يعني باش هذا الفيديو باش الافاده تعم. انا قلت لكم الهدف ديالي من هاد الفيديوهات هادو هي الافاده بالنسبه للناس دابا اللي باغيين يشوفوا المناطق ديال الاصطياف، يعني فين يدوزوا العطله ديالهم. حيت هاد الاغلبيه د الفيديوهات كيتفرجوا فيهم الناس من الخارج. يعني انا كنشكر الناس ديال كنشكر بزاف الناس ديال فرنسا اللي هما شادين المرتبه الاولى في المشاهده. الناس ديال فرنسا تابعينهم الطاليان، تابعينهم المغرب، تابعينهم الاسبان، تابعينهم المانيا، هولندا، بلجيكا، تابعينهم عندك المانيا وهولندا وبلجيكا شادين نفس المرتبه تقريبا. وعاد كاين عاوتاني الناس ديال امريكان لي زيتازوني، وكاينين كندا والجزائر. الجزائر تا هما كاينين. يعني الاخوان نتوما كلكم مشكورين، يعني اللي كتفرجوا من هاد البلدان هادو كاملين اللي قلت. وعاد كاينين واحد الفئه قليله من الدنمارك، من السويد، من فنلندا، من النمسا، سويسرا، الناس ديال سويسرا. يعني كاينين بزاف ديال الناس، يعني مجمل ديار المهجر. منين كنجي نشوف انا هاد الدول هادو هما فين كاينين المهاجرين. يعني كاين بزاف ديال المغاربه عايشين في هاد الدول هادو، كنشكرهم بزاف وليهم جزيل الشكر. يعني كيشوفوا الفيديوهات، يعني الحمد لله انا فرحان لحقاش هاد الفيديوهات هادو لقاو يعني واحد الاقبال، ولقاو واحد اعجاب كبير من عند اخوان ديالنا المهاجرين المغاربه. يعني تحيه لكم. ويعني وانا ماشي كنصحكم اللي عنده الاستطاعه باش يجي للمغرب ويجي يدوز الفاكونس في المغرب. راه الجو ديال المغرب صراحه رغم جميع الصعوبات اللي كتكون وكنلقاو، يعني كيبقى واحد الجو زوين، واحد الجو دافئ، بحكم انك تزاديتي هنا وفين ما دزتي كتهضر بالمغربيه. وراكم عارفين المغاربه سوسيال، ماشي شي شعب بارد ولا شي حاجه. يعني اي واحد هضرتي معاه كيبغي يعنقك، كيبغي يسلم عليك، واش فهمتي. شكرا خويا الله يحفظك. هادي راكم عارفين الجو ديال المغرب والناس ديال المغرب. هادشي علاش انا قلت هاد الفيديوهات هادو كنتمنى يشوفوهم الناس اللي في الديار المهجر المهاجرين، ربما يكونوا حافز باش يجيو يشوفوا بلادهم ويجيو يدوزوا العطله في بلادهم. واخا كاين شويه ديال الغلاء، ربما الواحد يقول لك هذاك الشيء اللي غنخسر في المغرب نمشي به لتركيا، نمشي به للبرتغال، نمشي به لاسبان ونخسر النص الربع. متفق معك اخي، هذا الشيء فعلا كاين، متفق معك. ولكن كيف ما قلت لك الا جيتي دوزتي العطله عاوتاني في المغرب حاجه اخرى، شيء اخر. ومنها عاوتاني كتحرك شويه الاقتصاد البلاد، كتعاون عاوتاني خوتك المغاربه. انت نعطيكم مثال بسيط. انت غا كتجي للمغرب، ملي كتدخل وانت كتميزي في 5 دراهم المول باركينغ، ملي كتدخل فين ما وقفتي غتخرج بالنهار 4 د المرات 5 د المرات عندك 25 درهم 30 درهم. هادي ما يحيدش لك الطبيب ديال الباركينغ. وراه حنا عارفين بان ديك ال5 دراهم ما خصكش تعطيها لهم، يعني هما غير كيهرفوا. ولكن كتقول نتعاونوا معاهم في سبيل الله، واش فهمتي. يعني تعاونوا معاهم حتى هما، ربما ما لقاوش فين يخدموا، ما لقاوش فين يديبانيو راسهم، كيديبانيو راسهم بداك الباركينغ في سبيل الله. معاونه، يعني كتعاون مع خوك مغربي، يعني في سبيل الله. راه ماشي بزز عليك، راه فيك غير ما تقول لي لا سيدي الباركينغ دايره الدوله كراتوي ما نعطيك حتى ريال. ولكن كتشوف يعني كاين شباب، كاين دراري شباب، حتى حنا دوزنا ديك المرحله يعني ديال كتبغي ديباني راسك ربما في العطله الصيفيه، ربما لقيتيش خدمه، كيبان لك
الفرصه ديال الباركينغ في الصيف غتدبر فيها مصيريف. وهذا ما كان يعني بالنسبه لهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. وحاجه اخرى عاوتاني، مولات القناه قالت لي قول لهم يفعلوا الجرس. انا دابا راه مسخر، انا داير فيديوهات باش توصل الافاده، ولكن هي قالت لك راه كاينين الناس دابا ابوني يعني دايرين الاشتراك وما مفعليش الجرس. والناس اللي دخلوا جداد تابوناو. حنا راه دابا درنا هاد الفيديوهات هادو في الصيف بالنسبه باش نديروا افاده يعني في الصيف هكا، خصوصا الناس اللي عايشين في برا. شحال ديما دخلوا تيقول لك الدنيا تبدلات. بحال واحد الاخ قال لك 8 سنين انا ما جيت. الله يا ودي 8 سنين راه بزاف اخي، الله يكون في عونك، الله يكون في عونك. 8 سنين انا راه 2 المرات وكيجيوني قلال باش نجي للمغرب. كنبغي نجي في راس العام وفي الصيف صراحه. انا عزيز عليا المغرب، يعني الجو ديال المغرب عزيز عليا، وكل عاوتاني والذوق ديالو كل والظروف ديالو عاوتاني. والله يكون في العون اي واحد، الله يكون في العون اي واحد. يعني كاين اللي ما كيبغيش يجي اختياريا، وكاين اللي ما كيبغيش يجي مضطر ما كيبغيش يجي، ربما عنده احوال شخصيه ولا احوال اجتماعيه ما كتخليش يجي للمغرب. والله يكون في عون اي واحد. حنا يعني اي واحد كنبغيو نتمناو ليه يمشي يدوز عطله صيفيه هو وليداته. المهم فكانش في المغرب في اي بلاصه، المهم بنادم يخرج ويتفجج، لان العمر راه قصير. انتم كتشوفوا هذا الشيء الله يستر اللي داز مؤخرا، بنادم مات الله يرحم. المهم بنادم يستافد من العطله ديالو وصافي. اذا الاخوان حنا قربنا لبوزنيقه. الناس اللي سولوا على بوزنيقه، انتم راه تبارك الله بوزنيقه كبرات، هي بدات كتبدا من هنا. ملي كيبدا ستاسيون دو سيرفيس هنا راه كانوا غير الاراضي ديال العنب، باقي شي قله قليله ديال الاراضي ديال العنب جنب الطريقه وحدايا الله يزرعوها واحد. المهم ها بوزنيقه عاوتاني البنيته اللي وصل. هادشي كامل راه تابع لبوزنيقه. الديور اللي كتشوفوا تا هما تابعين لبوزنيقه، هي باقا شويه لقدام، ولكن هادشي راه تا هو تابع لبوزنيقه. واحد الاخ قال لك البقاع والاراضي اللي كاينين في طريق بن سليمان. المهم راه البقاع بادين من هنا، هذيك طريق بن سليمان طريق اخرى. ان شاء الله الا مشينا لبن سليمان جاب الله ظروف وفرصه باش نمشيو لبن سليمان راه غنوريوكم هذيك المنطقه. اذا الاخوان الدخله ديال بوزنيقه من هنا عاوتاني على اليسار كاين واحد التجزئه كبيره، غنشوف شنو سميتها، بيغو دو فونت. الوغ لوتيسمون جنان المدن هاي كاينه في الدخله. هذه حتى هي راه كبيره. دابا راه بناو واحد الجامع، نتوما عارفين في المغرب اول حاجه كيبنيو هي الجامع. المهم الحمد لله تا يعني الصلاه مهمه. زوينه هاد لوتيسمون، هادي لوتيسمون زوينه حتى هي، وفيها اتساع، فيها الاراضي كبار. انا كيبانوا لي تما ار بلس 1، ولكن في اللافته دايرين ار بلس 3. المهم الاخوه اللي تيقول لك شوف لينا اخي هادشي ما كيتشافش، هادشي خاصك تجي تحضر وتشوف بعينك واش تشوف المنطقه واش تعجبك ما تعجبكش. وواحد الاخ قال لك انا جي با كونفيونس. لا اخي علاش ما تكونش عندك الثقه؟ كتجي كتمشي تشوف البقع، كتدخل البيغو دو فونت، كتهضر معاهم، كيوريوك البقعه اللي بغيتي، كتعطي لافونس ديالك باش تعربنها، باش ترشمها تنقولوا، فهمتي؟ كانوا فلوسك واجدين راه ديك الساعه كتقول لهم اودي انا راه فلوسي واجدين، كيقول لك دوز عند النوطير كدير المسائل ديال القانونيه. ما عندك علاش ما تكونش عندك الثقه؟ ما تكونش عندك الثقه الا مشيتي تعاملتي مع شي سمسار ولا مع شي واحد بغى يسمسر فيك، هي ربما نقول لك. اما بحال هاد التجزئات الجداد غادي تدخل، كاين بيرو دو فونت، واش فهمت؟ كاين بيرو دو فونت، كتدخل كتشوف البقيعه ديالك، كتقول لهم بغيت هادي راه فلوسي موجودين، صافي كيصيفطوك عند النوطير اللي كيتعامل معاهم، كتمشي دير المسائل ديالك، دير يعني المكاتبات الكونطرا داشا، وتمشي تسجل وتحفظ المسائل ديالك في الوكاله ديال المسح العقاري، صافي وانت امورك واجده. ديك الساعه عندك الفلوس باش تبني، راه كتشوف طاشرون وتمشي دير رخصه البناء وتبني. ما عندكش راه كتخليها تتوجد الرزيق ديالك. هاد تجزئه اخرى عاوتاني، تجزئه رياض بوزنيقه، هادي فيها حتى الار بلس 5، مكتب البيع حتى هو كاين هنايا. هادو على اليسار عاوتاني راه حي جديد، هادشي راه ما كانش بوزنيقه. هادو على اليمين حتى هما، هادشي راه ما كانش، هادشي عاد ولا يعني ربما 10 سنين هادي ولا 12 عام هادي ما كاينش.
بوزنيقه القديمه اللي كانت راه هي هذيك اللي هي بوزنيقه القديمه اللي كانت راه هي هذيك اللي هي اللي كنا كنعرفوا. هاد الديور هادو تا هما ما عقلتش واش كانوا ما كانوش، انا عاقل غير على الحمري، حيت هنا كاين واحد الواد صغير هو القنطره ديالو، قبل منه ما كان والو. بوزنيقه هي هادي. صحاب الشوا الناس اللاحمين اللي عزيز عليهم اللحم راه يعرفوا هاد المنطقه هادي، الناس اللي كيدوزوا وياكلوا الشوا راه كيعرفوا هاد البلاصه هادي. صحاب اللحومات وصحاب الزنان هادي هي بلاصتهم. هاي من هنا من الرومبوع اللي من دوك القواس دوك البيشان الزرقين هادي هي بلاصتهم. هانتوما الناس ديال بوزنيقه، ها بلاصه الشوا اولا اللي عمرو ما داز من بوزنيقه. هنايا راه ملي كدوز مع 12 كتكون الدنيا عامره بصحاب الشوا. المهم بالنسبه للاخ اللي قال لك طريق بن سليمان، دابا هاد الرومبو هادي على اليسار كتطلع باش تمشي لبن سليمان، وتما عاوتاني اخيرا عالم اخر ولا تما، يعني كاين بكشي بزاف، كاين البوقع، كاين العمارات، كاين الشوقه، كاين كلشي. يعني اخي الا كنتي انتريسي هنا لبوزنيقه لشي دويره غتشد الطياره ديالك وغتجي وتدوز الفاكونس، وانت كدوز الفاكونس وتشوف تقضي غراضك والله المعين. والله يسر لك يا اخي. ما عقلتش عليك انا في التعليق ديالك، ولكن كنشكرك بزاف يعني على التفاعل. هادو عاوتاني اللي على اليمين راه تا هما عمارات، هادشي تا هو راه كلشي جديد. قلت لك اخي كنشكرك بزاف على التفاعل في الفيديوهات، يعني كتدخل تعلق على اي فيديو، شكرا لك. وشكرا لجميع الاخوه والاخوات، يعني كاين واحد المسانده كبيره من طرف الاخوات تا هما ما نساوهمش. وواحد الحاجه اللي لاحظت، يعني دابا ولات نسبه المشاهده ديال الرجال في هذه القناه يعني اكثر من 65%. المهم بالنسبه لبوزنيقه هي راه كتسالي هنا كتسالي ربما بوزنيقه. لا يا ربي مازال واحد زون فيلا ولات على اليمين كي دايره، شتا داك النهار وي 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 داكشي هاي كلاس. هذه حتى هي ما كانتش بوزنيقه. المهم بالنسبه لبوزنيقه القديمه كتسالي هنا، وهنا على اليسار دابا راني كنسوق وكنشوف راه مشات بوزنيقه ما بقى لها والو توصل بن سليمان على اليسار. هاد الستاسيون هادي حتى هي شفتها داك النهار زوينه، فيها اللي بغى يجلس ويرتاح. سميتها عقلتش على سميتها فضاء نزاهه زوينه حتى هي. المهم حنا شو الاخوان، واحد النقطه، حنا راه كنوريكم هادشي غير باش تستافدوا. حنا هاد الناس هادو راه ما كنعرفوهم ولا تقولوا راه كيدير الاشاره ولا شي حاجه. حنا ها كنوريكم مناطق بحال ما وكلا كنتو غاديين، الناس اللي غاديين مسافرين اولا ربما الناس اللي دايزين دو باساجي باغي يمشي لشي مدينه اخرى وداز من هنا وعارف بوزنيقه فيها الشوا وداك الماكله وداك الشيء، راه ورينكم عاوتاني بلاصه اخرى فين تجلسوا ترتاحوا. المهم هما المنطقه الجديده ديال بوزنيقه هي جات هنا على اليمين. ديال الاخوان ديال المنطقه الجديده اللي قلت لكم في بوزنيقه هذه عجبتني، واخا خارجه شويه ولكن عجبتني بزاف. تبارك الله الفيلات واللور كاينين مساكن يعني اللي عاليه شويه، راه هما العمارات كاينين هذوك ار بلس 3 يعني فيهم شقق، وكاينين بلايص ديال البقع عاوتاني. هاد البلاصه زوينه في بوزنيقه صراحه، هذه جديده حتى هي. هادو كلها زون فيلا يعني ار بلس 1، والداخل يمكن كاين واحد الجهه الاخرى فيها الديور عاليه. راه هما ار بلس 2، راه هما كاينين لداخل، يعني مورا كاينين جوج صفوف هاد الفيلات، جوج صفوف هاد الفيلات وما وراهم ار بلس 2. اذا هنا كتسالي هاد المنطقه الجديده ديال بوزنيقه. اخواني اذا وريتكم هذيك المنطقه الاخرى في بوزنيقه، ويعني منطقه زوينه فيها فيلات فيها الديور فيها كلشي. المهم غنقطع الفيديو هنا وغنخلي تنقرب تقريبا لاولا بلانكا باش نوريكم اولا بلانكا حتى هي بالنسبه للناس اللي كيسمعوا بالبير الجديد ودوك لي ريزيدونس اللي كاينين في جهه سيدي رحال وديك المنطقه، باش يعني المهم باش تشوفوا وتستافدوا وصافي. هادشي اللي كاين. يلا اخوان خليكم معنا في الفيديو ان شاء الله. دابا نشدوا الطريق ان شاء الله حتى البير الجديد.
اذا الاخوان حنا دابا فتنا البير جديد وغاديين في الاتجاه ديال اولا بلانكا. الناس اللي باغيين يعني شقق في اقامات بالمسبح فيهم لا بيسين، يعني ريزيدونس اللي فيهم لا بيسين. بالنسبه للاخوه اللي تيقول لك لا السكن الاقتصادي كيكونوا فيه ساكنين الناس ماشي المستوى ديك الهضره. حنا نديوكم دابا لهاد البلايص هادو، يعني شقق فاخره وفيها يعني في اقامات فاخره بالسيكوريتي بلي جاردان بلي بيسين، يعني داكشي زوين، يعني داكشي هاي كلاس. ولكن راه كاين الثمن، يعني راه كاين الثمن، والثمن شويه غالي. هنا كاينه الاخت ديالي ساكنه هنا غتعطينا فكره على الاثمنه. وحتى بالنسبه للاخوه اللي سولوا على الكرا في البحر في السخيرات او لا في بوزنيقه او لا في بلاصه، يعني دابا الثمن ديال الكرا ديال الشقق اللي كاينين في اقامات فيهم لا بيسين في ايامات الصيف فين ما مشيتي كتلقى 1000 درهم، يعني 1000 1100 1200 1300 1400 على حسب الشقه شحال كبيره. المهم لا باز راه كتكون ديك 800 900 حتى 1000، يعني ما غتلقاش قل. هذا هو الثمن ديال الكراء بالنسبه للاخوه اللي يسولوا على الثمن ديال الكراء في الشقق قرب البحر. راه هادشي اللي كاين، يعني الا لقيتي زعما شقه في اقامه فيها لا بيسين هذا هو الثمن، يعني كتبدا من واحد 900 درهم الفوق 800 900. الا لقيتي شي واحد من صحابك ولا من العائله راه غيدير معاك 800، اما البراني راه ما كاين غير 1000 درهم الفوق. وهاد الاقامه نيت ديال اولا بلانكا معروفه، يعني هنا في النواحي ديال سيدي رحال البير جديد. هادي حتى هي اثمنه الكراء يعني كتراوح في هذوك المجالات ديال 1100 1200. المهم الاخت ديالي غتعطينا واحد الفكره، وغنوريكم حتى واحد الاقامه حداها عاوتاني. هذيك فيها دي بتي فيلا بالنسبه للناس اللي باغيين دي بتي فيلا، يعني ما بغاوش يسكنوا في شقه مع الناس، بغاو يعني دار مستقله. هذه واحد الاقامه زوينه، يعني في طور الانجاز كيصايبوا فيها، يعني هي تصايبات وتبنات وباقين عندهم يعني باقين عندهم بزاف ديال لي بتي فيلا باغيين كيتباعوا المعروضين للبيع. كاين اللي شراها وما بقاش عاجباه، ما بقاتش عاجباه بغى يعاود يبيعها، وكاينين شي وحدين يعني غادي يتباعوا. هادو حتى هما كنعرف واحد السيد كاين تما تقريبا الخال ديالي كاين تما، حتى هو ساكن تما وكيعرف يعني الناس المسؤولين. غنسولو يعطينا حتى هو معلومات، يعني غنمشيو نزورو وغيعطينا معلومات باش الاخوه اللي يعني مهتم بشي بتي فيلا في جنب البحر قريب للبحر. كاينين هادو حتى هما زوينين، عنده بزاف ما يكون داك السيد غادي يفيدو. اييه داك السيد يعني عنده معلومات كثيره، حيت هو داخل في واحد الجمعيه تما دايرينها على حساب هذيك الاقامه. اصلا ساكن تما شنو سميتها؟ جولدن بيتش ما عقلتش. المهم هو غيعطينا السميه ديالها. اصلا هو ساكن تما، عارف يعني الناس اللي باغيين يبيعوا، عارف الناس. المهم الاخوان كيف ما كتشوفوا صافي راه البحر كيبان، راه الاقامات يعني العمارات اللي كيبناو جنب البحر كاينين بزاف هنايا، كاينين بزاف. يعني ملي كتخرج من الدار البيضاء انت جاي طماريس سيدي رحال دار بوعزة حد السوالم حتى كتوصل لهاد المنطقه هادي راه كلها اقامات على البحر بلا بيسين ديالهم. هذه بالنسبه للاخوان اللي قالك الشقق السكن الاقتصادي ماشي في المستوى. وها انت اخي ها هي كوراليا عاوتاني لا بيغ دو سيدي رحال. تبارك الله هادشي كثير هنايا. كوراليا لا يعد ولا يحصى. خاصكم غير الفلوس. هنا هاد المنطقه هادي ديال سيدي رحال يعني تكاو عليها الناس الخارج بزاف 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 بزاف. كلشي جا هنا لسيدي رحال، لا طاليان لا كندا لا بزاف ديال الناس جاو هنايا. بالنسبه للاثمنه راه الاثمنه هذا نعطيكم شي فكره. غنسولوا الناس اللي ساكنين هنايا شحال دايرين لي زابارتمون ديال لي ريزيدونس اللي فيهم لا بيسين، وهذوك لي بتي فيلا تا هما. انتم شوفوا بحال هاد الاقامات هادو جداد عاوتاني، هادو خليتهم العام اللي فات كيتفيناو تقريبا، يعني مصايبينهم اتلانتيك جاردن.
كيديروا لهم مرافق يعني الرياضيه، وكيديروا لهم مسابح، يعني كيجهزوهم مزيان صراحه زوينين. هذه هي اللي قلت لكم جولدن بيتش، هي هذه راه فعلا عقلت على السميه. هنا فين كاين الخال ديالي شاري واحد الدويره، واحد البتي فيلا حتى هي، وهنا عندهم لي بتي فيلا وعندهم لي بيسين. ها هي راه تقريبا ملاصقه مع اولا بلانكا. لا كاينه جولدن بيتش وكاينه ديك ما عرفتش شنو سميتها كاع نسيتها. لا المهم حتى هنايا ولاو الحوانت بزاف. هادشي راه ما كانش، هادشي العام اللي فات ما كانش، يمكن ما بانش ليا انا، ما رديتش ليا البال. لا ما كانش هاد الحوانت اللي دزنا عليهم ما كانش، كان غير هذا. المهم فين هي الدخله ديال اولا بلانكا؟ هادي دار البحر ريزيدونس حتى هي. ها جولدن بيتش، هاي جولدن بيتش وحده اخرى. ها كاينه جولدن بيتش جوج وواحد. هنا فين كاين الخال ديالي، هنايا هنا فين كاين السي عبد القادر. هنا فين غناخذوا من عندهم معلومات، غيفيدنا ويفيدكم والله المعين. وحنا ها هي الدخله ديال اولا بلانكا، فين هي؟ ها هي قربنا. كاين هاد الطريق هادي دابا الله هداهم الله، يعني المجالس المحليه لا صايبوها نورمالمون. راه هاد الاقامات هادي راه كيدخلوا منهم الزباب الفلوس. صايبوا الطريق للناس، الله يرحم الوالدين، صايبوا الطريق. واه العام اللي جا نبقاو ندردفوا حنا الطوموبيلات ديالنا، ويلي حشومه كاع. واه ولايه الدار البيضاء الكبرى قداش ما مصايباش الطريق، صايبوا لنا الطريق الله يرحم الوالدين. ها الدخله ديال اولا بلانكا، ها انتوما. المهم هاد الدخله ديال اولا بلانكا هادي من احسن الاقامات اللي كاينه هنا في الخط كامل ما بين التماريس حتى الجديده. هادي من احسن الاقامات، يعني فيها اتساع بزاف، فيها لي جاردان وداك الشيء، يعني الجرده فيها كبيره بزاف، فيها اتساع على الجاد. اذا كيف ما شفتوا يعني الدخله بسيكوريتي، خصك ديكلاري فين غادي وفين جاي، عاد كيخليوك تدخل. وراه مزيان صراحه باش ما يكثرش الغاشي والماشي. هاد البلاصه زوينه صراحه، هاد الاقامات. انا دخلت جيت شفت شحال من اقامه هنايا، ولكن هذه هي احسنهم. ماشي حيت ساكنه فيها الاخت ديالي، ولكن حيت تستاهل، حيت زوينه. يعني نتوما الا بغيتو كاع ديروا مقارنه غير في جوجل مابس، غتدخلوا غتشوفوهم في جوجل مابس، غتلقاو هذه هي الكبيره كاع اللي فيها لي جاردان كبار بزاف، وفيها لا بيسينات كبار بزاف، وفيها يعني لا بيسينات بزاف. مازال غتصور لهم مازال. المهم مازال غندير لكم فيديو هنا لداخل في الاقامه، ونوريكم يعني المرافق اللي كاينين، وغنعطيكم حتى فكره على الاثمنه ديال الكراء، حيت هنا كاينين الناس كيكريو لي زابارتمون ديالهم، وحتى الشراء شحال المترو. وحتى الشراء شحال دايرين لي زابارتمون، واحد الفكره يعني عامه وصافي ان شاء الله. المهم الاخوان هنا كنساليو هذا الفيديو هذا، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله باش تكون فيه تا هو الفائده ان شاء الله، وشكرا لكم.